السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، واهلا بيكم معايا في فيديو جديد من وي. فيديو النهارده ان شاء الله جالي عليه طلبات كتير جدا، وانتوا عارفين ان طلباتكم كلها من عيوني. طلب النهارده يا رندا عندنا خيط سميك ومش عارفين نعمل بيه ايه، محتاجين نعمل منه كوفية، محتاجين نعمل منه شال مستطيل او مثلث. طيب عايزين غرزة تصلح لعمل شال مثلث او مستطيل، ايا كان الغرزة بتاعتنا النهارده اللي هنشرحها مع بعض ينفع نعملها بشكل مستطيل وينفع نعملها بشكل مثلث. بس ان شاء الله هنشرح مع بعض النهارده ازاي نشغلها لشكل كوفية او حتى لو هنعملها شال مستطيل، وفي الفيديو اللي بعده باذن الله هشرحها لكم بشكل مثلث بحيث ان احنا نعمل منها شال مثلث، ويبقى ايه عرفنا من غرزة واحدة نقدر نعمل ايه شكلين، شكل مستطيل او شكل مثلث. هنقول بسم الله الرحمن الرحيم. هستخدم معاكم خيط صوف زي ما احنا شايفين سميك، هو ده كان من خيوط فوجي وهي استوكات، خيوط من الاستوكات. الخيط دوت هشتغل معاه بإبرة رقم 8 ملم. دايما الخيط بتاعك تشتغلي بإبرة أكبر، يعني الخيوط السميكة في المعتاد اشتغلي أكبر منها بدرجة أو درجتين. هنقول بسم الله الرحمن الرحيم. أول حاجة طبعا الغرزة بتاعتنا، عايزة أوريكم بس الباترون بتاعها. بسم الله، ده الباترون بتاع الغرزة بتاعتنا. هي غرزة الصدفة مع غرزة الزيادة اللي هي ايه بتكون عبارة عن عمود سلسلتين عمود. طيب النهارده هنشتغل زي ما احنا شايفين، نشرح بسرعه كده. الباترون بتاعنا عباره عن ايه؟ عباره عن الدوائر الصغيره دي، هي عباره عن غرزه السلسله، بتكون عباره عن دائره مفرغه او شكل بيضاوي مفرغ. بعد كده عندنا اللي هي علامه الاكس الصغيره دي او الفي، دي بتكون رمز لغرزه الحشو سنجل كروشيه. وعندنا اللي هي طبعا الشرطه اللي شكل حرف التي دي، شايفين المروحة دي مكونة من 9 غرزة عمود بلفة، اللي بيكون عبارة عن شرطة نازل منها واحد وعليها لفة مايلة او لفتين او اكثر على حسب. من تحت احنا هنا هنشتغل باكتر من غرزة، يعني احنا شفنا دلوقتي السلسلة وشفنا غرزة الحشو وكمان شفنا غرزة العمود بلفة. هنبص نلاقي في السطر اللي بعده عندنا عمود ب2 لفة، هو نفس شكل حرف التي اللي بيكون شرطة ونازل منها واحد وعليها لفة، بس هنا عليها لفتين. بصوا يا بنات، هتبصوا تلاقوا شرطتين على العمود نفسه، اذا ده عمود ب2 لفه. الباترون بتاعي بسرعه كده، طبعا الغرزه بتاعتنا من مضاعفات رقم 4، في النهايه خالص بعد ما بضاعف رقم 4 لغايه ما اوصل للمقاس اللي انا محتاجاه بزود سلسلتين، يعني مضاعفات رقم 4 في النهايه خالص بزود سلسلتين. اول سطر بالنسبه لي بسيب سلسله من السلسلتين اللي احنا ايه، بس بظبط لكم الباترون، بسيب سلسله من السلسلتين اللي احنا زودناهم وبعتبرها ارتفاع غرزه الحشو، لان ارتفاع غرزه الحشو بتكون سلسله واحده. وبشتغل في السلسله رقم كام بقى، هي في نفس السلسله رقم 2 تحتيها بشتغل ايه غرزه حشو. بعد ما بشتغل غرزة حشو بسيب من تحت 1 2 3 وما باخدش من فوق اي مسافات بعد غرزة الحشو، وبروح للفراغ رقم 4 وبشتغل 9 غرزة عمود بلفة واحدة. ارجع اسيب من تحت 1 2 3 وفي رقم 4 بشتغل حشو، وبعد كده 1 2 3 9 عمود بلفة في الفراغ رقم 4، اسيب 3 سلاسل وفي الفراغ رقم 4 بشتغل حشو، ومره تانية بسيب 3 سلاسل وفي الفراغ رقم 4 9 عمود بلفه، يعني بالتبادل، مره بشتغل غرزه حشو ومره بشتغل 9 عمود، لغايه ما في النهايه خالص بتقابلني اخر غرزه بشغل عليها غرزه حشو. ارجع ارتفع 1 2 3 4 5 سلسله، عباره عن ايه 4 منهم ارتفاع غرزه العمود ب2 لفه، والسلسله الباقيه هتكون مسافه ما بين العمود الاول والعمود التاني اللي بشتغله هو فوق غرزه الحشو من تحت. وطبعا بيكون كأن ايه عملنا غرزه صدفه مكونه من عمود سلسله عمود. ارجع اخد 3 سلسله بعد كده في العمود اللي في المنتصف، يعني بسيب 1 2 3 4 وفي العمود رقم 5 بشتغل غرزه حشو، اخد 3 سلاسل من فوق، ومن تحت فوق غرزه الحشو اللي تحت بشتغل عمود سلسلتين عمود، بس العمود المره دي عمود ب2 لفه، يعني دايما السطر التاني بتاعي بشتغله بعمود ب2 لفه. ارجع 3 سلاسل وبعد كده حشو في العمود رقم 5 من تحت، 3 سلاسل صدفه مكونه من عمود سلسلتين عمود، 3 سلاسل حشو، 3 سلاسل عمود سلسله واحده بس، لان احنا خلاص في نهايه الراوند زي ما عملنا في بدايه الراوند، وعمود ب2 لفه. ارجع ارتفع من نفس المكان اللي انا واقفه فيه 1 2 3. طيب ليه 3 المره دي؟ لان انا هنا هشتغل بغرزه العمود بلفه واحده زي ما اتفقنا مع بعض. السطر الاول بيكون بالحشو وغرزه العمود بلفه واحده، السطر الثاني بيكون بغرز العمود ب2 لفه وغرز الحشو برضه. هنرتفع 1 2 3 سلسله وبعتبرها اول عمود بلفه موجود عندي، وفي نفس الفراغ بشتغل كمان 1 2 3 4 عمود بلفه واحده.
هرجع فوق الحشو اللي تحت دي هعمل فوقيها حشو مباشرة. ارجع اروح للفراغ اللي هو فوق السلسلتين في النص ده، وبشغل فوق منه مروحة تانية، وغرزة المروحة هي اللي بيكون فوقيها اكتر من عمود بلفة زي ما احنا شايفين. وهنا معانا 9 عمود بلفة فوق السلسلتين. ارجع في حشو فوق الحشو، بعد كده 9 عمود حشو، 5 عمود عندنا زي ما ابتدينا في البداية، 1 2 3 4 5. ارجع اكرر السطر رقم 1، والسطر اللي بعده بكرر السطر رقم 2، وهكذا بقى لغاية ما ترتفعي الكوفية بتاعتك او الشال المستطيل. بترتفعي بتكرري بس سطرين، لان هي اساسا غرزتنا مكونة من سطرين. يلا بينا بقى نبتدي نشتغل عملي عشان ما اطولش عليكم. بسم الله الرحمن الرحيم. هسيب مسافة من الخيط، واحنا النهاردة هنعملها على اساس ان احنا نعملها كوفية، فاحنا هنكتفي بنفس عدد السلاسل اللي اشتغلناها للباترون هنا، اللي اشتغلها الباترون. لكن طبعا لو هتشغليها شال مستطيل فانت بتجيبي عرض الشال بتاعك كله، هو بيكون طبعا 2 او 260 على حسب ما انت عاوزة. بتقيسي طبعا السلاسل بتاعتك على اساس 260، وبترتفعي بقى الارتفاع بتاعك بيكون متر او 1.40 على حسب ما انت حابه. برضك المقاسات المقاسات اللي بقولها دي بالنسبه للشال المثلث، لكن بالنسبه للشال المستطيل برضك ممكن تطبقيها، وممكن تعملي يعني الطول اللي انت حباه والعرض اللي انت حباه بتطبقيه. هنسيب مسافه من الخيط، وهلف الخيط بتاعي بالشكل ده حلقه على الهواء، وبعد كده هلف الخيط وهخرج من الحلقه. طرف الخيط بشده بقى في عقده البدايه. في البداية كده هنقول بسم الله الرحمن الرحيم. علشان نعمل مجموعة من السلاسل بيكون عندي على الإبرة حلقة، بلف الخيط وبخرج منها كده 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16. وعلى فكرة يا بنات ناخد بالنا طبعا من الحجم، شوفي الحجم اللي انت محتاجاه وبتشتغلي على قده. 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26. ونشوف، انا اعتقد ان الطول ده كده مناسب لعرض ايه اللي هو طبعا حجم الكوفية. حلو جدا، مش محتاجين نزود اكتر من كده الا اذا كنت عايزاها عريضة عن كده. في البداية طبعا احنا قلنا احنا بنشتغل مضاعفات رقم 4، وبعد ما اشتغلنا مضاعفات رقم 4 بنزود 2 اللي هي طبعا مضاعفات رقم 4 اللي هي 24 سلسلة. والسلسلتين الزيادة دول السلسلتين اللي احنا بنسيب منهم واحدة بتكون غرزة الحشو ارتفاع غرزة الحشو بتاعتي. فانا بسيب اول غرزة وبروح لتاني غرزة، بدخل في الباك لوب بتاعتها الحلقة الخلفية، الف الخيط واخرج. كده معايا حلقتين، الحلقة الاساسية والحلقة اللي دخلت ولفيت وخرجت بيها. الف الخيط واخرج من الحلقتين مع بعض بالشكل ده، بكون عملت غرزة حشو زي ما احنا شايفين. هسيب من تحت كام بقى؟ انا من فوق ما باخدش اي حاجة، 1 2 3. وفي رقم 4 هلف الخيط على الابرة مرة واحدة لانه عمود بلفة واحدة، وهدخل في الحلقة الخلفية، وهحاول كمان اخد معايا المطب عشان خاطر ايه، طالما هنشتغل اكتر من غرزة فراغ واحد بناخد الحلقة الخلفية والمطب بتاعها. الف الخيط واخرج. معايا كده على الابرة كام حلقة؟ الحلقة الاساسية واللفة والخيط اللي انا دخلت ولفيت وخرجت بيه يبقوا 3. الف الخيط واخرج من حلقتين، اتبقوا 2. هلف الخيط واخرج من حلقتين. كده ده اول عمود. تاني بكرر، احنا المفروض نشتغل 9 عمود بلفة، ده 1. رقم 2 بيكون معايا حلقة، بلف الخيط بيبقوا 2، بدخل نفس الفراغ هو الف الخيط واسحبه واخرج. معايا 3 حلقات، بلف الخيط وبخرج من 2، بقوا 2. هلف الخيط واخرج منهم، وبكمل بقى 9 عمود بلفة كده 1 2. هكمل ال9 3 4 5 6 7 8 9. هنبص نلاقي ايه لما بنشتغل على فكرة مع الحلقة الخلفية دي. بصوا اهي، اجيب شغل كده شوية، لاني هبص الاقي ان انا دخلت على الغرزة اللي بعدها اهي، دي بتضيق اللي تحت دي شوية. ناخد بالنا من العدد بتاعنا. بسيب بقى كام؟ بسيب
الغرزة دي طبعا من العدد 1 2 3، وبروح لرقم 4 بسيب 1 2 3 ورقم 4 بدخل وبقفل بغرزة حشو زي ما احنا شايفين بالشكل ده اهو. بدأنا بحشو وسيبنا 3 1 2 3، وشوف رقم 4 اشتغلت 9 عمود بلفة واحدة، سبت 1 2 3 وفي رقم 4 اشتغلت حشو. هنسيب 1 2 3 وفي رقم 4 هرجع تاني هدخل اهو اشتغل 1 واكمل بقى ايه ال9 عمود بلفة زي ما احنا شايفين. هكملهم وارجع لكم. كده بكون عملت 9 عمود بلفة واحدة. بعد من تحت بقى كام 1 2 3، وفي رقم 4 بدخل وبعمل غرزة حشو، وهكذا هعد 1 2 3 وفي رقم 4 هشغل 9 عمود بلفة، وارجع 1 2 3 وفي رقم 4 وهتكون الأخيرة هشغل غرزة حشو. هكمل طبعا الراوند بتاعي بنفس الطريقة زي ما احنا اشتغلنا مع بعض، وبعد كده ارجع لكم. كده بكون خلصت ال9 عمود بلفة واحدة زي ما احنا شايفين. فوق الفراغ رقم 4 هنا هنسيب بعد منه 1 2 3، وفي اخر فراغ بدخل وبشغل غرزة حشو سنجل كروشيه بالشكل ده. كده بيكون خلص عندي الراوند رقم 1. طريقتنا ان احنا حشو طبعا 9 عمود حشو 9 عمود حشو 9 عمود، وفي كل مرة بسيب من تحت بعد كل جزئية بشتغلها 3 سلسلة. طيب السطر اللي جاي بيكون ارتفاعي 5 سلسلة، 4 منهم بعتبرهم غرزة عمود ب2 لفة، والسلسلة الخامسة بتكون مسافة ما بين العمود الاول والتاني. طبعا دي اخر غرزة حشو اشتغلتها، برتفع فوقيها 1 2 3 4 5 وبلف شغل الناحية التانية، وبدخل تاني تحت في الفراغ اللي هو طبعا الخاص بغرزة الحشو بتاعتي الاولى، بشتغل فوقيها مرتين. اشتغلت كده فوقيها مرة، هروح تاني اشتغل عمود ب2 لفة. طيب بنشتغل العمود ب2 لفة ازاي يا رندا؟ احنا عرفنا العمود بلفة بنشتغله ازاي، دلوقتي هنشرح مع بعض العمود ب2 لفة. بيكون معايا على الابرة حلقة، بلف المرة دي بقى 1 2 لانه عمود ب2 لفة، وجاي طبعا اسمه من شكله او طبعا من التركيبة بتاعته اللي احنا بنلف الخيط على الابرة مرتين. اصبح كده معايا 3 حلقات، الحلقة الاساسية واللفتين. هدخل في الفراغ الخاص بحرف الفي طبعا لغرزة الحشو الاولى اللي تحت، الف الخيط واخرج. معايا على الابرة 4 حلقات، بلف الخيط وبخرج من حلقتين. تاني مرة بلف الخيط واخرج من حلقتين لاني كان متبقي معايا 3، كده بقى معانا 2. تالت مرة بلف الخيط واخرج من حلقتين. 3 مرات بلف الخيط واخرج من حلقتين يا بنات. بنرجع ناخد 3 سلسلة مسافة 1 2 3، وهلاقي قدامي تحت المروحة اللي هي مكونة من 9 عمود بلفة. هعد 1 2 3 4 وفي رقم 5 هدخل والف الخيط واخرج. معايا حلقتين الف الخيط واخرج منهم، بكده بكون عملت غرزة حشو زي ما احنا شايفين. تبتدي غرزتنا تبان، طبعا هي مش هتبان غير بعد ايه 4 أو 5 أو 6 سطور. هرجع بعد ما عملت غرزة حشو في العمود اللي في المنتصف، باخد 3 سلسلة 1 2 3، وهنروح نشتغل فين؟ شايفين غرزة الحشو اللي في المنتصف دي؟ هروح فوق غرزة الحشو واشتغل عمود سلسلتين عمود، بس العمود ب2 لفة 1 2، وادخل تحت ايه حرف الفي الخاص بغرزة الحشو، واشتغل غرزة عمود ب2 لفة كده مرة 2 3 مرات. بلف الخيط واخرج من حلقتين، الف الخيط بقى واعمل سلسلتين 1 2، وتاني في نفس الفراغ بلف الخيط مرتين على الابره وبدخل فراغي، اسحب الخيط واخرج. معايا على الابره 4 حلقات، بلف الخيط واخرج من حلقتين اتبقوا 3، الف الخيط واخرج من حلقتين اتبقوا 2، الف الخيط واخرج من حلقتين، وبكده بكون عملت عمود ب2 لفه. ارجع اخد 3 سلسله مسافه 1 2 3، ونروح نعد من تحت 1 2 3 4، وفي رقم 5 بدخل وبشغل غرزه حشو. ارجع 3 سلسلة 1 2 3 فوق غرزة الحشو، بشتغل عمود ب2 لفة، سلسلتين 1 2 عمود ب2 لفة كمان في نفس الفراغ. نلف الخيط ونخرج من حلقتين اتبقى لنا 3، نلف الخيط ونخرج من حلقتين اتبقى لنا 2، نلف الخيط ونخرج من حلقتين الاخرانيين. 1 2 3 سلسلة، هعد 1 2 3 4، في رقم 5 بشغل غرزة حشو. هنعد بقى من تحت، مش باقي لي غير غرزة الحشو دي. هاخد 3 سلسلة 1 2 3، واروح بقى فوق غرزة الحشو دي اشتغل عمود ب2 لفة سلسلة واحدة بس، لان احنا في اول السطر كنا واخدين 5 سلاسل ارتفاع، معنى ان كانت سلسلة مسافة بس ايه
ما بين كل عمود والتاني، يعني عمود باتنين لفة. لا انا كده دخلت تحت حرف الفي، خدت بس حلقة واحدة منه. ندخل تحت حرف الفي كامل لغرزة الحشو بالشكل ده. سلسلة واحدة بس بالشكل ده. تاني بلف الخيط مرتين، وفي نفس الفراغ بشغل غرزة عمود باتنين لفة ترابل كروشيه. طيب كده اهو شغلنا يبتدي يبان ويوضح معانا بالشكل ده. وزي ما احنا شايفين كل ما ضخمتي في الغرزة بتاعتك وكانت الغرزة ضخمة يعني مفرغة بالشكل ده، هتبان معاكي اكتر ويكون شكلها حلو جدا وجميل. طيب السطر اللي جاي بنشتغل فيه ايه؟ السطر اللي جاي بنشتغل ارتفاعه 3 سلسلة، 1 2 3 سلسلة، وبعتبرها اول عمود بلفة. بلف شغل الناحية التانية فوق السلسلة دي، هشتغل كمان 4 عمود بس المرة دي بلفة واحدة. زي ما اتفقت معاكم من بداية شرح الباترون ان احنا في سطر بنشتغله بالعمود بلفة، والسطر التاني بنشتغله بعمود بلفتين. اما غرزة الحشو هي مشتركة طبعا ما بين كل السطور. الف مرة واحدة وهاجي فوق السلسلة دي الف الخيط واخرج، الف الخيط واخرج من حلقتين، الف الخيط واخرج من حلقتين. هما مرتين بس بالنسبة طبعا لغرزة العمود بلفة واحدة. كده 1 2 3 4 زي ما احنا شايفين بالشكل ده. طيب بعد ما اخدت 4 غرزة عمود بلفة داخل السلسلتين، وكمان معايا 3 سلسلة في البداية، يبقى 5 غرزة عمود. هسيب بقى المسافة دي كلها وهاجي فوق غرزة الحشو اللي احنا اشتغلناها تحت، وهشغل فوقيها غرزة حشو. في السطر ده انا ما باخدش 3 سلاسل من فوق يا بنات عشان ما تتلخبطوش. السطر رقم 2 بس هو اللي بناخد مسافة ما بين كل جزئية بشتغل فيها والجزئية اللي بعدها 3 سلسلة مسافة. هرجع بقى من هنا الف الخيط على الابرة بتاعتي، ومباشرة هيقابلني ايه السلسلتين دول زي ما احنا شايفين اهم. بروح فوقيهم مباشرة واشتغل كام 9 عمود بلفة واحدة. ده 1 2 وبكمل 9 عمود بلفة. كده بعد ال9 عمود اللي اشتغلناهم بروح لغرزة الحشو. بسيب طبعا كل المسافة اللي احنا شايفينها دي، وبروح فوق غرزة الحشو وبقفل بغرزة حشو زيها. تاني برجع اكرر هنا 9 عمود، 1 2 3 4 5 6 7 8 9 فوق السلسلتين، وارجع عندنا فوق الحشو بعمل حشو، وارجع هنا في النهاية خالص بقى بشتغل كام عمود بلفة؟ بشتغل 5 عمود بلفة واحدة، يعني 1 2 3 4 5 في النهاية زي ما ابتديت البداية بتاعتي، وبكمل بنفس الطريقة دي وهرجع كده. بيكون طبعا خلص الراوند بتاعي زي ما احنا شفنا ان احنا طبعا ارتفعنا 3 سلسلة واشتغلت فوق السلسلة الاولى هنا 4 عمود بلفة. التوتال بتاعنا بيكون 5. فوق الغرزة الحشو اللي كانت فوق المنتصف هنا عملت فوقيها غرزة حشو، ورجعت فوق السلسلتين 9 عمود حشو فوق الحشو، 9 عمود حشو فوق الحشو، 5 عمود بلفة، واخر عمود بلفة بيكون في السلسلة رقم 4. طيب السطر اللي جاي بيكون تكرار للسطر رقم اللي احنا طبعا ايه اشتغلنا فيه، السطر اللي هو رقم 2. طيب هنشتغله ازاي وانا عندي طبعا الاماكن بتتبدل وبتختلف؟ انا عندي هنا بداية السطر بتاعي بتكون بنص المروحة دي، يبقى هنرتفع سلسلة وهلف شغل الناحية التانية، وفوق اول فراغ عندي هيقابلني بدخل وبشغل غرزة حشو بالشكل ده. هرجع اخد 3 سلسلة، 1 2 3 هبص الاقي ايه اللي هي طبعا غرزة الحشو اللي في المنتصف دي بشتغل فوقيها غرزة عمود ب2 لفة وسلسلتين وغرزة عمود ب2 لفة. كده 1 عمود ب2 لفة، سلسلتين، 1 2 كمان عمود ب2 لفة في نفس الفراغ. ارجع اخد 3 سلسلة، 1 2 3 وهنعد بقى 1 2 3 4 وفي رقم 5 بدخل وبشغل غرزة حشو وبكمل 3 سلسلة، 1 2 3 ابص الاقي ايه غرزة الحشو بشغل فوقيها غرزة طبعا الصدفة اللي هي بتكون مكونة من عمود سلسلتين عمود زي ما احنا شايفين بالشكل ده اهو. بصوا تبدأ بقى ايه الغرزة بتاعتنا تبان شكلها الجميل
بطريقتها السهله البسيطه. كل الحكايه ان احنا بنكرر السطر رقم 1 والسطر رقم 2، سطرين بس بنكررهم على ارتفاع الكوفيه بتاعتنا، تطلع معانا اشيك واجمل كوفيه. وطبعا في النهايه خالص بنركب شراشيب من تحت او كرات بونبون مكونه من الصوف او الفرو زي ما انتي حابه. دي كانت الغرزه بتاعتي النهارده. وطبعا زي ما اتفقنا مع بعض تصلح لعمل كوفيه او شال مستطيل بنفس الطريقه، بس بنزود طبعا ايه المقاس بتاعنا لمقاس الشال المستطيل. صحيح ما ذكرتش معاكم النهارده الشال المستطيل، بس عامه احنا بنتكلم عن الغرزه، مش قصدنا ان احنا نتكلم عن الشال المستطيل. والشيلان المستطيله بصراحه انا ما حددتش مقاسات ليها، لان كتير من الناس بيعملوا مقاسات مختلفه، في 2 متر، في 260، في متر و40، في متر و50، على حسب ما انتوا حابين. والارتفاع بيكون 70 80 100 زي ما انتوا حابين برضه. النهارده دي كانت الغرزه بتاعتي، وفي الفيديو الجاي ان شاء الله هشرح معاكم نفس الغرزه بشكل مثلث، بحيث ان احنا نقدر نعمل منها شال مثلث بطريقه سهله وبسيطه باستخدام الخيط السميك. وهي دي فكره الفيديو النهارده. اتمنى النهارده ان الفيديو ينول اعجابكم. ما تنسوش لو عجبكم الفيديو تعملوا لي لايك وشير وسبسكرايب، واستنوني فيديو جديد من وفعلوا زرار الجرس عشان يوصلكم مني كل جديد. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.